بسم الله الرحمن الرحيم. مرة تانية معكم دكتور محمد عفيفي وموضوع جديد من موضوعات الفوتوشوب، وتعالوا نتكلم عن موضوع تصحيح الألوان أو الكالر كوريكشن. والموضوع الجديد بتاعنا النهاردة كيف نستخدم الليفلز أو مستويات اللون وتوزيعها على أماكن الهايلايت والميد تون والشادوز أو أماكن الإضاءات العالية والظلال القاتمة والظلال المتوسطة أو درجات اللون المتوسط. زي ما احنا شايفين في التدريجين اللي قدامنا دولت، انا عندي هنا ده تدريج الرمادي اذا كان هو ابيض واسود، لكن لما يكون في لون موجود عندنا فاللون دوت المفروض انه بيكون متوزع في الاماكن القاتمه او المظلمه، ومتوزع كمان في الاماكن الهايلايت او الفاتحه وفي اماكن الميتون. التوزيع الصحيح ان هو يكون منتشر على كل التدرج الرمادي سواء في الهايلايت او في الميتون او في اماكن الشادوز. طبعا احنا قبل كده اتكلمنا عن موضوع الهيستوجرام وايه اللي بيمثله لي وازاي انا استفاد من البانل الخاصه بالهيستوجرام اللي موجود عندنا هنا، وقلت ان المكان اللي موجود في جهه اليمين هو بيعبر عن الهايلايتس او درجات اللون اللي موجوده في منطقه الاضاءات او الهايلايتس، وفي المنتصف اللون وتوزيعه في مناطق الميد تونز، وفي ناحيه اليسار اللون وتوزيعه في منطقه الشادوز. الحاجات دي كلها احنا بنحاول نأكد عليها مرة تانية وبنراجع عليها تاني عشان نشوف ازاي نستعمل الليفلز ونقرأ الصورة بتاعتنا. فإذا بصيت على صورة زي ديت أجد إن الهيستوجرام موجود عندي، ممكن بس أعمل من هنا كليك على الدروب داون منيو الموجود عندي وأعمل اكسباند فيو عشان أشوف كل محتويات وأوبشن البانل اللي اسمها هيستوجرام. هنا عندي أول حاجة الشانلز بتاعتي أو قناة اللونية اللي بتمثل لي الصورة دلوقتي. انا واقف عند الار جي بي، معنى كده ان العرض اللي قدامي ده هو الميكس ما بين جميع الالوان. طبعا نقدر ندوس كليك ونشوف لو انا عايز اشوف بقى الكالرز، فالكالرز يبتدي يوضح لي هنا ان انا عندي في لون بلو، ادي بلو وادي ريد وادي عندي هنا جرين ويلو، وفي عندي كمان هنا ماجنتا، وفي عندي هنا اكتر من لون موجودين هم. دي كل الالوان اللي موجوده عندي. كمان نقدر نروح من هنا نشوف اللومينيستي اللي هي الإضاءة بتاعتي برضو مركزة فين. كمان نقدر نروح على البلو ونقدر نشوف الجرين لوحده ونقدر نشوف الريد. يبقى أول حاجة إن الشانل بتاعتي RGB، وتنقسم الRGB إلى ريد اللي هو الأرك وجرين وبلو اللي هو اللون الأزرق. وبعد كده عندي الإضاءة والألوان بصفة عامة اللي موجودة عندنا اللي هي الدمج ما بين النظام اللوني RGB وCMYK. ازاي احنا واحنا واقفين على الار جي بي نقرا الهيستوجرام؟ احنا قلنا الهيستوجرام ده الموجود عندي المنطقه اللي جهه اليمين هي بتعبر عن الهايلايتس، ومعنى ان منطقه الهايلايتس ما فيهاش اي توزيع للرسم البياني بتاعنا، ده معناه ان في قصور في المنطقه دي، ان اللون مش متوزع في اماكن الهايلايت اللي موجوده عندي بالشكل المطلوب. وكمان في منطقة الشادو إذا كان ما فيهاش أي علامات أو تأثيرات موجودة عندي أو خطوط الرسم البياني، ده معناه ان منطقة الشادوز فيها مشكلة، ان اللون مش متوزع بالطريقة او بالقدر المطلوب. طبعا هنقدر بالطريقة دي كده نفهم ان الصورة اللي قدامنا دي فيها مشكلة في توزيع الالوان. طب ازاي احنا نتغلب على المشكلة دي؟ انا عندي مشكلة في الليفلز او في توزيع الالوان او مستويات اللون داخل الصورة وتوزيعها على مناطق الهايلايت والميتون والشادوز. فاقدر اروح عند ايمج واخد من ايمج ادجستمنتس واخد منها ليفلز او المستويات. هنلاقي نفس اللي موجود هنا، ده الهيستوجرام اللي موجود هنا هو نفس الهيستوجرام اللي موجود على البانل. ونقدر احنا بكل بساطه لو عملت ازاحه للسلايدر دوت ناحيه اللون كده، انا كده بقيت بعمل ازاحه عشان اسحب درجات اللون اللي موجوده هنا ناحيه السلايد او المؤشر بتاع الهايلايت. كمان اقدر اعمل نفس الموضوع عن المؤشر الخاص بالشادوز واحركه بالطريقه دي، وزي ما احنا شايفين واضح قدامنا جدا التأثير المختلف اللي حصل على الصورة بتاعتنا. نعمل اوكي. النتيجة بالطريقة اللي احنا شايفينها، عملت كنترول زد، ادي الصورة قبل ودي الصورة بعد المعالجة، بعد ما ظبطت لها مستويات اللون وقعدت توزيعها على أماكن الهايلايت وكمان أماكن الشادوز اللي كان فيها عندي مشكلة كبيرة زي ما احنا شفنا.
طبعا بالطريقة دي احنا ممكن نعالج مشاكل كتير من الصور. فلو شفنا صورة تانية زي دي برضو نفس الموضوع، كقراءة سريعة للصورة هجد ان الالوان متوزعة في منطقة الميد تون ومتجهة الى حد ما ناحية الشادوز، لكن برضو في مشكلة في منطقة الشادوز او الظلال، ما فيهاش تسجيل لوني للالوان الموجودة عندنا في الظلال. نفس الموضوع في مشكلة عند الهايلايتس. بنفس الطريقة ممكن نروح على ايمج وادجستمنت وناخد منها ليفلز، او ندوس على كنترول ال. كنترول ال هتروح مباشرة عند الليفلز وتفتح لي النافذة الخاصة بالليفلز، واقدر برضو احرك من السلايدر بالطريقة دي، واحرك السلايدر التاني الخاص بالشادوز بالطريقة دي، ونعمل اوكي. وواضح جدا لو عملت كنترول زد ادي الفرق ما بين قبل المعالجة وبعد المعالجة وظبط مستويات اللون داخل الصورة. نقفل كمان الصورة دي ونشوف ادي برضو مثال اخر. والمثال دوت لما نقرا الهيستوجرام نلاقي عندي مشكله في منطقه الهايلايت ومشكله اخرى في منطقه الشادوز. بدل ما ادخل على الليفلز من قائمه ايمج وادجستمنت هبتدي اروح عند الادجستمنت بانل واخد منها ليفلز المجموعه الاولى الخاصه بالتنت واضغط عليها عشان تحط لي لاير، واللاير دي يكون مرفق معاها ماسك، والماسك دوت فيما بعد اذا حبيت اخفي او اظهر التاثير من بعض الاماكن اقدر استعمله. وبالطريقة دي برضو هيظهر عندي الإعدادات الخاصة بالأدجستمنت لاير على البانل اللي اسمها بروبرتيز. نقدر من هنا برضو نغير نفس الشانل اللي أنا بشوفها، عرض الشانل اللي أنا شايفه. كمان أقدر أحرك السلايدر في الاتجاه الخاص بالشادوز، وكمان السلايدر الخاص بالهايلايتس في الاتجاه دوت عشان أبتدي أحصل على النتيجة اللي احنا شايفينها دي. طبعا في فرق كبير جدا في الصور بعد ما بنبتدي نعالج مشكلة الليفلز الموجودة. هنقفل الصورة دي. ومثال آخر نقرأ الهيستوجرام. الهيستوجرام برضو فيه مشكلة عند منطقة الشادوز. أقدر بسرعة أضغط هنا كليك وأروح عند المنطقة اللي فيها الشادوز دي وابتدي أحرك في الاتجاه دوت، أجد إن الصورة أصبحت أفضل كتير من السابق. هنا برضو نفس الموضوع، نحاول نقرأ الهيستوجرام. الهيستوجرام هنا فيه لخبطة كتير قوي، لكن هنحاول بس نظبط دي مبدئيا، وهيكون فيه ضبط تاني فيما بعد الأجزاء الخاصة بالبناية نفسها. لما ننقل تاني هنجد كل مرة احنا طبعا بالعين المجردة ما نقدرش نحكم على الصور، لكن اللي بيخليني اقدر احكم ان في مشكلة في الصورة هي اني الجأ الى البانل اللي اسمها هيستوجرام. هلاقي في مشكلة في الهايلايت ومشكلة برضو في الشادوز. وبكل بساطة لو اضفنا adjustment layer اللي هي خاصة بالليفلز نقدر نحرك السلايدر الخاص بالهايلايت وكمان السلايدر الخاص بالشادوز عشان نقدر نظبط الصورة. أمثلة كتيرة ومتنوعة نقدر كل الصور اللي موجودة عندنا فيها أي مشكلة من هذا القبيل نقدر نعدلها. هنا شايفين طبعا الصورة مش متسجل فيها تقريبا أي شيء في منطقة الشادوز، وبالتالي أصبحت ملسوعة فيها كمية إضاءة عالية جدا. لو أنا أضفت عليها adjustment layer من نوع levels وبدأت أحرك السلايدر دوت في الاتجاه اللي ناحية الهايلايت هبتدي أشوف ملامح الصورة وتبتدي تبان التفاصيل اللي كانت مدمجة. أو برضه نفس الموضوع هنا، حاول بسرعة كده بوري حضراتكم أكتر من مثال. التكرار طبعا يخلينا نأكد على الفكرة ونوضحها. بالطريقة دي أنا قدرت أصلح مجموعة صور كتير جدا لما فهمت الهيستوجرام بيعمل إيه، ووصلتها لمرحلة أفضل بكتير من الأول. وطبعا دي كلها معالجات لنتائج بتيجي من التصوير الفوتوغرافي بالكاميرات الديجيتال. مش دايما التصوير بيطلع بكل دقة ولا بيطلع بيرفكت من أول مرة، لازم أبتدي أعمل color correction على الصور بتاعتي عشان النتائج تكون عندي مظبوطة ودقيقة. أتمنى يكون الجزء ده بقى واضح، الخاص بالليفل أو مستويات اللون داخل الصورة وتوزيعها على الهايلايت والشادو والميد تون. واستنوني إن شاء الله في الفيديوهات القادمة نستكمل موضوع الcolor correction، وأترككم في حفظ الله ورعايته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.